Ça va عليكم؟ كلشي مزيان؟ المهم كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. غبرت عليكم في هذه الفترة هذه، ولكن بحكم انني كنت مريضه شويه، حتى دابا باقية مريضه، ولكن قلت لكم ما تبقايش تاجلي بزاف، ناجلو ناجلو. حنا عارفين فاش كتبقى تاجل في حاجة automatiquement كتبخل عليها وصافي، كتقول بلا ما نديرها وهادي. وقلت c'est bon، ديري la vidéo وغتجاهدي شويه. نضت جبت الكتوبات ديالي، واصلا مع كنت شوية مشغولة هاد الايامات بحكم، pardon، بحكم le stage، d'accord؟ donc قرابين نخرجوا stage، جاني واحد stage اللي شوية معنكش، ولكن مهم من هاد المنبر هادي دعيو معايا كاملين في les commentaires ان يدوز عندي داكشي كامل بخير وعلى خير، و stage ديالي يدوز مزيان، باش après نشارك معكم التجربة ديالي فيه كيفاش دازت، نعطيكم les conseils et tout. وعلاش لا ندير لكم des vlogs في stage ديالي، زعما كيفاش كان داكشي، كيفاش داز عندي النهار et tout. الا قدرت هادي، الا قدرت فيها غادي نغامر ونديرها لكم. المهم خليو لي شي كلمة زوينة باش يدوز عندي le stage ان شاء الله زوين في les commentaires. وصافي، هادشي اللي كاين. ومن le titre ديال la vidéo، من la miniature، غتكونوا عرفتوا باننا غادي نهضروا على بزاف ديال les informations اللي غنقولهم لكم دابا. اولهم هو واش غادي نحتاج PC، d'accord؟ القضية ديال PC بزاف ديال les gens كيسولوني فيها، و je sais bien que باغيين تعرفوا، من حقكم، حيتاش كاين اللي عنده الامكانيات باش ياخذو، كاين اللي عنده déjà، كاين اللي باغي يعرف واش باغي خاصو يشريه، واش خاصو يتسلف ويشريه ولا غيضيع فيه فلوسو. المهم هادشي كامل غادي نهضروا عليه ونوضحوا لكم. غادي نهضروا aussi على القضية ديال الكرا، donc واش كاينه الكرا موجود في، donc وغادي نهضروا aussi على القضية ديال les cartes، que ce soit ال carte ديال الترام ولا la carte ديال الطوبيس، d'accord، ديال le bus. Donc واحد l'information اللي ضروري خاصكم تعرفوها، je vais la partager avec vous maintenant، باش هما الحلول اللي تقدروا ديروهم اذا واجهتكم هذا المشكل هادي. Donc هادشي اللي كاين. وغادي نهضروا aussi على القضيه، حيت شفت داك فاش كنحط des reels هكايا في le compte ديالي انستغرام. D'ailleurs الا كنتو داخلين لي ف c'est bon، ما كنتوش داخلين لي غنخليه لكم هنا، يدخلوا عندي. بالنسبة le compte ديالي انستغرام، كنحط فاش كنحط des reels ولا des vidéos كيقولوا لي les gens شنو مكتوب في الطابليه ديالك، هذيك la carte اللي دايرة شنو هي، ديالاش. Donc هادشي كامل غنشاركو معكم في الاخر كمعلومات تزيدوها اضافيه. و c'est bon، هادشي اللي كاين. Donc let's go. القضية ديال PC، ف ما غاديش نقول لك انه من الضروري يكون عندك PC، ولكن غير في l'étape الاولى، d'accord؟ بالنسبة les exposés ديالك، فراه كيف ما قلت لكم خاصكم PC ضروري. باش غتصايب exposé غتصايبها PC. ايه، ممكن تصايب هاد التليفون ديالك، ولكن كتجي la qualité ناقصه وكيكونوا عندك بزاف ديال les possibilités ما كتقدرش ديرهم. Par exemple ما كتقدرش تزوق داكشي مزيان في تليفونك. من الاحسن انه يكون عندك PC، mais ماشي من الاول. تقدر نتايا كيف ما نصحتكم قبل، فاش تجيو تصايبوا les groupes ديال l'exposé ديالكم، حاول t'intégrer اولا تدخل لشي groupe اللي مولاه عنده PC. اول سؤال تسولو هي واش عندك PC، واش عندك PC. على الاقل جوج فيكم، جوج خاصو يكون عندهم PC، d'accord؟ واحد فيهم الا ماتلو شي واحد، كان occupé شي حاجه، الاخر يكون هنايا ويعوضوا ويصايب لكم l'exposé. Donc bien sûr نتوما راه غديروا الخدمة ديالكم حتى نتوما، وغادي تقلبوا على les parties ديالكم، كتقسموا le حكا. المهم بلاتي، المهم كتقسموا le travail وداكشي، كل واحد كيدير partie ديالو، ولكن هو اللي كيكون متكلف انه يدير la prise زعما en forme و en page ديال ديك l'exposé، كيفاش غيقادها، كيفاش غيقدمها et tout، يحاول يستيليها ليكم ويقادها زوين. تعرف واش خاصك PC ولا ما خاصكش. في البداية ديال القراية ديالك ما غاديش يخصك PC الا لقيتي شي groupe عندهم ال PC، d'accord؟ جوج فيكم عندهم PC. الا كان ال groupe ديالك ما عندهمش PC، فراه للاسف خاصك تشري PC. ماشي للاسف، هو PC ديما غينفعك غينفعك، حاول تشريه. ولكن هي déjà انا كنخمم les gens اللي ما عندهمش الامكانيه. هاد les gens تقدر ما ترهقش راسك من البداية وتشريه، ولكن تصبر حيت غتحتاجو. لنفرض انك سلكتي راسك ولقيتي un groupe اللي عنده PC، alors وكل الامور غادية مزيان، وهذاك الشخص هو اللي كيصايب لكم l'exposé ديالكم، فانت فرحتي، OK، ما غنحتاج لا PC ولا ما خسر لا فلوس لا والو. غتجي واحد اللحظة اللي لنفرض ربي يسر لك وصلتي للاخر، يعني وصلتي ل S6، وغتحتاج دير le projet fin d'études، يعني البحث ديالك، في الاخر بحث ديالك. فديك الساعة ضروري غتحتاج PC، ما يمكنش. واش انت اللي البحث ديالك يخدموا لك هذاك اللي انت معاه في ال groupe؟ Non, impossible, il est individuel. Donc كل واحد كيصايبو راسو، انت بوحدك اللي مسؤول على داك البحث. Donc تقدر في الاول تدخل ما يكونش عندك PC، ولكن من بعد تبقى تجمع الفلوس اولا تقول لعائلتك بانك راه غادي تحتاج PC باش في الاخر يشريوه لك او يديروها في بالهم وبقاو يجمعوا لك، في الاخر يشروه لك. اولا نتايا الا خرجت لك المنحة اولا شي حاجه، ما تبقاش تضيع فيها في الفراغ وتجمعها باش في الاخر تشري بها PC. Donc انا كنعطيكم دابا الافكار اللي تقدروا ديروها حيت غتحتاجوه، d'accord؟ وكنعرف واحد البنت معانا ما كانش عندها حتى هي، وشدات الفلوس ديال المنحة ومشات شرات ال PC ديالها وبقات كتخلصو بالتقسيط، d'accord؟ Donc فلوس المنحة اللي كيجيوها كتخلصهم، كتعاود تسنى. المهم كندير معاها مزيان هذاك الشخص، c'est bon، خدات ال PC ديالها خدامه به tranquille. هاد القضية تقدروا ديروها. Les gens اللي عندهم مزيان، راه غادي تحتاجوا غير نتوما تدربوا كيفاش تخدموا فيه بكل سهوله. يعني مرة مرة بقات قاد بعض الاشياء، قاد des exposés، قاد شي حاجه، بقات تعلم تكتب بسرعة et tout. هادشي اللي كاين بخصوص ال PC. دابا غادي ندوزو للموضوع ديال الكرا، d'accord؟ Donc القضية ديال الكرا واش كاين؟ صراحة بزاف ديال les gens كيكونوا كاينين حدا ISPITS وكتكون الدنيا عامره، ولكن بحكم ان يمكنش les gens يبقاو ساكنين تما كاينه ديما. انت دخلتي S1، راه bien sûr واحد اخر S6 خرج، واحد مشى سالا القراية ديالو. Donc ديما كيبقى هكا تبادل، واحد يخرج، واحد يدخل، واحد يخرج. كاين الكرا موجود حدا ISPITS، بالخصوص في درب غلف مزيانه. Les étudiants الصراحة كيعجبهم الحال تما بحكم انهم قريبه ليهم السوق، سوق هكا صغير حداهم فيه كلشي، فيه الدجاج، اللحم، فيه الخضره، tout، فيه قصاريه، فيه مكتبه، في اي حاجة بغاوها كاين حداهم. Donc درب غلف هو المكان الرئيسي ديال الكرا، يعني هو اول بلاصة غادي تقلب فيها. تقدر تقلب also في بوركون، حيت هو بعيد شويه. يعني الا كريتي في بوركون par exemple غادي تحتاج تاخذ la carte ديال le bus، يعني تاخذ البوس ديالك، تصايب la carte، اولا كاينين بلايص اخرين ولكن حتى هما كيحتاجوا الطوبيس. احسن بلاصة اللي ما غتحتاج فيها لا طوبيس لا حتى حاجة هو المعاريف ودرب غلف، هادو قرابين، donc تقدر تشوف. وصلنا القضية ديال الترام، la carte ديال الترام وكارت ديال الطوبيس. بالنسبة لكارت ديال الطوبيس فكديرها بكل سلاسه، يا اما كيكون عندك الحق انك تصايب la carte على ودير فيها deux bus. Par exemple انت البلاصة اللي ساكن فيها كيجيبوك ل ISPITS جوج طوبيسات، فعندك الحق انك دير la carte وحده وتخلص الثمن ديال واحد. كيجيبوا غير بوس واحد ولكن تيعطوك جوج، donc زعما عادي. ويقدروا يعطوك حتى ثلاثة طوبيسات، يعني الا كانوا كيجيبوك لداركم ثلاثة طوبيسات وبرهنتي عليها، يعني بينتي لهم فين ساكن et tout، ف c'est bon، كيعطوك ثلاثة طوبيسات. كيشوفوا العنوان اللي عندك في la carte. الا كان العنوان ديال la carte ديالك مبدل فانت مطالب انك تجيب شهادة السكنه، يعني تجيب لهم شهادة السكنة انت فين ساكن، وديك الساعة يعطوك هما الطوبيسات ديالك على حسب ديك شهادة السكنة اللي جبتي لهم، d'accord؟ هادي في حاله الا كان العنوان اللي عندك في la carte مبدل على اللي ساكن فيه انت دابا. Sinon راه كدير لهم غير la carte ديالك وكيشوفوا كيعطوك les bus اللي بغيتي نتايا بكل سلاسة وما فيها حتى شي اشكال ولا شي حاجة اللي هكايا صعيبه. شحال كتخلص؟ Au début كتخلص ليهم 300 درهم اللي هي 6000 ريال. 100 درهم كتحطها لهم pour le dossier et الوثائق وداكشي، راه غادي تعرفوا، ما محتاج نقولوا لكم، غتمشيو غير تسولوا يقولوه لكم، d'ailleurs غتكونوا عارفين. و 200 درهم ديال 2 mois، كتخلصوا ب 2 mois، ب 2 mois، ب 2 mois. فيما دازت شي شهرين كتخلصوا، يعني كتخلص بشهر بشهر، كتخلص بشهرين بشهرين، d'accord؟ دابا بالنسبة la carte ديال الترام، هنا فين كاين الاشكاليه، بحكم la ISPITS تابعه لوزارة الصحة وما تابعاش لوزارة التعليم. ففاش كتمشي تصايب la carte ديال الترام اللي كتخلصها ب 150 درهم للشهر، الطوبيس غير 100 درهم ولكن الترام 150 درهم. ولكن انا من هذا المنبر كنقول لكم بان الترام احسن من الطوبيس بزاف، même si داير ب 150. هاد 150 تستاهل 1000 درجه، حيت الترام دغيا كيجي وما كتبقاش تسنى وما كتمشيش مزاحم وشحال من حاجه. المهم الترام زوين، عنده التوقيت exact، كيكتبوا لك هادي مع يجي مع هاد الساعه، كيجي مع هاد الساعه. اما الطوبيس فالقضية ديالو راه عارفينها كاملين بلا ما نهضروا عليه. C'est bon، هادشي اللي كاين. ولكن هادشي غير بالنسبة لبعض الخطوط، كاينين بعض الخطوط ديال الطوبيسات فيهم الامور زوينة ومرتاحه وكلشي، surtout الا كنتي كتمشي فيهم غير شوية الوقت، يعني ماشي من ال terminus لل terminus ولا من عندك شي خط طويل، كنتي كتمشي غير شوية راه ما كيطرى لك حتى شي مشكل. دابا قلنا بالنسبة la carte ديال الترام، فهنا غيكون عندك واحد الاشكال. علاش؟ حيت même si تاخذ شهادة مدرسيه ديال ISPITS وتبغي تمشي تصايب la carte ديال الترام ما هيقبلوهاش لك، بحكم قلنا ISPITS تبع لوزارة الصحه، وما كيقول لك ما عرفتش واش وزارة الصحة زعما لاباس عليهم ولا ما عرفتش ما علاش زعما ما كيقبلوهاش. كنعرف des gens في هذه القضية هذه داروا déjà خداو شهادة مدرسيه من la fac فين كانوا كيقراو اولا من l'ENS فاش كانوا كيقراو فيها. Donc كانت عندهم شهادة مدرسيه ديال مدارس اخرين اللي تابعين وزارة الصحه، وزارة التعليم، و c'est bon، وداروا la carte ديال الترام ديالو. وبالنسبة la carte ديال الترام فراه كتخلصوا فيها 230 درهم، 230 درهم شهريا، d'accord. اما الا درتي ديك القضية ديال كانت عندك déjà شهادة مدرسيه من la fac او لا من l'ENS او من شي حاجة اخرى، فراه غديها ليهم بحال انت باقي كتقرا تما وغادي تخلص غير 150 درهم. sinon الا ديتي لهم شهادة مدرسيه ديال ISPITS راه ما غيعترفوش لك بها ويقولوا لك هادي تابعه لوزارة الصحة وهادي وهادي، المهم يبقاو يخطبوا عليك تما وما غتصور والو، غادي تولي ما غاديش زعما يصايبوا لك la carte وغتولي خاصك تخلص 230 درهم. donc اذا داروا معاك مزيان ف c'est bon، ما داروش معاك مزيان راه غتخلص 230 درهم بحال سائر البشر وما غيعتبروكش étudiant ولا شي حاجه. على المسالة ديال les informations بغيت نشاركها معكم بالنسبة للطابليه. الطابليه il suffit قلت لكم جيبوا خياط خيطها لكم على حسب القياسات ديالكم، اولا شريوها وسيروا طبعوا فيها الكتابة هنايا. كتبوا شنو خاص تكون فيها. كتحتاج تكتب juste le nom et le prénom ديالك، et تحت منه كتحتاج تكتب l'option ديالك، d'accord. ما كتحتاج تكتب par exemple واش نتايا première année، deuxième année، troisième année، non، كتكتب غير le nom، prénom et l'option ديالك. la carte اللي كتشوفوني كنتصور بها هذيك obligatoirement تكونوا دايرينها، الطابليه ديالك et la carte d'étudiant اللي كيكون فيها le nom، le prénom ديالك، la filière et l'option ديالك et la promotion bien sûr. la promotion par exemple 2022، 2025، يعني امتى دخلتي، اش من سنة دخلتي واش من سنة ان شاء الله الا قريتي في 3 ans غادي تخرج. كيكون فيها CIN اللي هو carte d'identité nationale ديالك، numéro ديال la carte ديالك، و CNE اللي هو code Massar ديالك، حتى هو كتكون عبارة على هذا الشكل هذا، d'accord. ها هي فيها ISPITS وكيكونوا فيها les informations ديالكم هنايا. ومن الاحسن انكم ديو لهم شي تصويره اللي زوينة باش يديروا لكم تصويره زوينة هنايا في la carte d'étudiant ديالكم، d'accord. donc هذه نصيحة مني وصافي، c'est bon، هادشي اللي كاين. je pense كنت فكرت واحد الحاجة باش كنت باغا نهضر فيها وقلت لكم حتى après نهضروا فيها، حتى من بعد نهضروا فيها، فهي بخصوص الموضوع ديال les exposés. كنا كنهضروا على les exposés اصلا، فواحد الموضوع اللي déjà كنت programmé فاش قلت لكم في la vidéo اللي قبل من هذه je pense، الا بغيتو نخدم معكم les exposés نقول لكم كيفاش تخدموا l'exposé ديالكم مزيان ومقاده et tout، نقولوا هذه. فبزاف ديال les gens كتبوا لي في les commentaires شاركي معنا كيفاش نديرو exposé، شاركي معنا، شاركي معنا. صراحة انايا زعما avec plaisir خويا نقدر نشارك معكم كيفاش تصايبوا exposé اللي زوينه، شنو هما les étapes اللي خاصكم تتبعوا، هادشي كامل غادي نهضروا عليه، نعطيكم des exemples et tout. donc غير زعما حتى من بعد، حيت عارفه ماشي دابا غتحتاجوا تصايبوا exposé، خليو حتى تدخلوا تقراو ودو شوية المدة ونعرف بلي هذيك هي المدة اللي غيبداو يعطيوكم فيها des exposés، فديك الساعة غادي نحط لكم la vidéo باش تستافدوا منه، d'accord. وقضية اخرى اللي هي بخصوص les constantes، راه كيف ما قلت لكم راني مريضه شوية و donc كنت مخططه انني غنديرهم لكم هذا الاسبوع هذا، mais جاتني هذا المرض هادي، جاتني le stage وترونت شوية وجاني واحد l'oral اللي غادي ندوزو قريب في ال pratique وداكشي. donc غادي نديرهم لكم les constantes، غنديرهم لكم حيت انا je suis sûre غادي تحتاجوهم. وانا كون كنت بلاصتكم ما كرهت زعما كون لقيت شي فيديو بحال هذا اللي غندير لكم نتفرج فيه عاد ندخل، غتكون عندكم نظره quand même على داكشي قبل ما تبداو، d'accord. donc غادي ندير لكم ان شاء الله les constantes. الا كنتو intéressés عاودوا قولوا لي في ال commentaire باش نتشجع ونديرهم لكم في اقرب وقت قبل ما نترون ديال بصح ب le stage وداكشي. وصافي هادشي اللي كاين، donc à la prochaine vidéo.